السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حبيت أراويكم بعض المشتريات اللي اشتريتهم، يعني تجهيزات للبيت للإفادة. عندي هنا هسه نراوي الستيل، قوري ستيل نوعية زينة أصلي، نوعيته أصلية. عندي بعد هنا هذه نايلونات، أكيد كلها تعرفها، أكياسة للتخزين الطعام بالمجمدة، نخزن بيها. هذا المهمات دائما نخلي مثل رقي، نريد نفرز بامية، نريد نفرز طماطة نعصرها، نفرز أي شي شبزي خضروات، نخلي بالأكياسة حتى ما نضل. هنا عندنا ورق الزبدة رولة، أكيد كلها هم تعرفها. إذن احتياجاتنا أنا لأن بيد وحدة هذه أكيد معروفة، رولة ورق زبدة. زين شنو عندنا؟ عندنا طاوات، طاوات جرانيت الأصلي. هنا هذه عندنا، شوفوا جرانيت الأصلي نقش. شلون معروفة جرانيت؟ منها ما بيها حديد، وأحسن نوعية. فمن هنا نعرف ماكو حديد مبين، هاي جرانيت. شوفوا هاي نوعية زينة، هذه وحدة، وهذه ثانية نشوف ما بيها. هذه نوعية الأصلية الجرانيت. هاي اثنين، ثلاث أحجام ما شاء الله بالثقل جرانيت. شوف الحافة مالتها والقوة والمتانة، شوف الحفر ليزري. هذه جرانيت. إذا تردون تشترون الطاوات تيفال، لا، أحسن نوعية هي نوعية الجرانيت بهذا الشكل. هنا أنا عندي خذت قوالب اثنين، قوالب اثنين، قالب توست، يعني أسوي توست، أسوي كيك، أسوي بيه حلويات. خذت حجمين بهذا الشكل، خلصنا منهم. هنا عندنا حافظات ثلاجة مبينة معروفة، بلاستيك، هسه نفتحها شوية، بس بلاستيك نوعية زينة. هذا للثلاجة نستخدمها للأجبان، نستخدمها نخلي بيها جبن، نخلي بيها زيتون، نخلي بيها زلاطة. مرات الزلاطة تزيد من الغداء، تخليوها للعشاء، تخلوها بالحافظة وتسدوها حتى ما تتلف، تاخذ ريحة مثل. هذه كملت عندنا الأولى. هنا بقت عندنا set كامل. شوفوا وصلت لي هاي الطلبية، جدر هذا كله أوروبي. شوفوا هذا الجدر والطوس، هذا جدر شوربة يصير بيه الكمكمينة، يخبل فد شي روعة، يتخلى على ميز الطعام، يتخلى بيه شوربة ويريد يصب. وهذه الكوس ثلاث كاسات، شوف ثلاثة نفس نقشة الجدر، set كامل. فأنا أخذت ثلاثة هياته ووحدة كبيرة، هذه كبيرة، صاروا ثلاثة. هذول هسه عندنا شنو بعد؟ عندنا شكردان، هذا شكردان دبدوب ياته، هذه الملعقة مالته. هياته اثنين، خذت هذا مثل أخلي واحد شكر واحد حليب، هياته اثنين، اثنين شكردان. بعد شنو عندي؟ عندي أبلام، يعني يسموها نمشة نفر تمن أو تثريد، تثريد يتخلى بيها أو تمن. همينة صار 4 ومع الأبلام. هذا البلم مثلها، هذا البلم كلش روعة وكشخة، يعني يتخلى بيه رقي، يتخلى بيه تمن، يتخلى بيه سمك، الكل شي يصلح. همينة 3 أبلام، هذا شكلهم. بعد عندنا طوس زلاطة همينة وصلوا، وكاسات همينة مغربي مرق همينة وصلن منهن 6، هذا شكلهم، البقية بالكرتون. وإحنا اللي حبينا طاجن، هذا طاجن مغربي هم بايركس حراري، كلهم بايركس حراري هذولا، ما شاء الله جميل جميل جدا. شوف هذا شكله. هذه طلبيتنا اليوم اللي وصلت بهذا الكرتون. إن شاء الله حبيتوا اللي ماعين اللي خذناهن، كل شي إلى شي نستفاد منه، وكل ما نشتري وجبة نصورها لكم إن شاء الله، وأتمنى تدعمونا.